خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في شقة جديدة من عقارات افيتو Tanger. شقة بالثمن اللي كطلبونا وبالمساحة اللي نتوما باغيين. شقة كبيرة 105 المتر وجات غير في الطابق الاولاني، وكاين l'ascenseur في العمارة، les caméras de surveillance، واهم شيء اللي كتقلبوا عليه ال parking sous-sol حتى هو كاين. appartement كبيرة ضاوية مشمسة، موقع غزال، مجمع محترم، كل شيء حداك، الجامع، spa، ال fitness اللي بغيتيها كاينه حداك في هذا المجمع هذا. شقه 105 متر. فين جات؟ جات في مجمع عايدة فيلاج اللي جا على الشارع ديال كبير، شارع مولاي رشيد، او كاين الناس اللي كيعرفوه حدا سات فيلاج. هاد l'appartement هادي شنو قريب ليها؟ قريب لكم الكليات l'économie، كليات l'ENCG، قريبه لكم سنانه، قريبه لكم rond-point ترير اطلس، قريبه لكم بافلوري. واذا وصلتي لبافلوري غير تركب حتى الايبيريا وهانتي نفس centre-ville. appartement 105 المترو في l'étage الاولاني وكاين l'ascenseur، ثلاثة البيوت، الصالون، الكوزينة الكبيره، toilette service وال toilette بالدوشه. ودابا اجي نوريكم الصاله ديال هاد الدار. هذه هي الدخلة ديال l'appartement ديالنا. كيف ما كتشوف كاين الباب ديال الدخلة وكاين هاد ال couloir الواسع الكبير اللي تقدر تستغلو console بالديكورات ديالها، تعمل بلاكار من الطرف حتى للطرف، يهز لك صبابط، كاع ال bagage اللي ما عندك ما دير فيه، des tableaux. يعني ال couloir تبارك الله راه واسع وكبير، وكاين بزاف د الافكار اللي تقدر تستغلهم في هذه الشقة هذه. من بعد ما كتدخل هذا ال couloir الواسع شنو كيبان لك؟ كيبان لك هاد لاله مولاتي الصالون الكبيرة الغزالة اللي الطاقة ديالها هابطة تقريبا حتى لتحت والمساحة ديالها كبيره. حتى اذا بغيتي تقسمها تقدر دير salon marocain غير حتى لهنا، وهنا دير شي canapé sous forme de L، خصوصا يا اما دير تلفازه هنا ولا ديرها في الحيط المقابل. يعني الصالون كبير، عندك بزاف الافكار اللي تقدر تستغلهم، اولا ديرو كامل صالون مغربي غادي يجي عاود معتبر. هذه الشقة عاود جبنا لكم شقه بيضاء كاملة مصبوغه بالابيض، القبص ديالها حتى هو بالابيض، يعني تقدروا تزيدوا له ال spot، الليدات. ملي كيكون عندكم plafond القبص كاين بزاف الافكار اللي تقدروا تزيدوه في هذه الشقة هذه. وهنا كنلقاو ال couloir اللي كيجمع ما بين الكوزينه، الحمام، toilette service وثلاثة ديال البيوت النعاس. كيف ما كتلاحظوا تبارك الله l'appartement كاملة فيها هاد النوعية هذه ديال الزليج اللي كيبان بحال الرخام، حق هذا راه الزليج. وعاد عندكم ال couloir الواسع حتى هو الابيض، الشقة البيضاء يعني اللي تقدر دير فيها ديكورات، تزيدها papier peint، صباغه، كل واحد كيفاش غيزوقها. وبالحق بالنسبة لي انا هكا كافي هذا الاستغلال. من نهارك تسكن جيب الفراش ديالك، الوليدات ديالك، ومرحبا بكم في طنجه. وحتى اذا بغيتي تستغلها الكرا راها قريبه بزاف l'ENCG والكلية ديال l'économie. هنا كنلقاو الكوزينة ديال هاد l'appartement اللي تبارك الله حتى هي واخده مساحة كبيرة من 105 المتر. عاملين placard sous forme de L، فيه موطع ديال غسيل دقشوع، موطع ديال البوطه بالفران ديالها. عادي الا بغيتو تزيدو شي بلاكارات. وهنا ماشي بالضرورة ديروا الثلاجه، علاش؟ حيت عندكم واحد البالكون كبير اللي تقدروا اجي تشوفوا معايا ال balcon. ال balcon تبارك الله اللي كبير، اللي هاز الثلاجه، هاز السخان، وعاد تقدروا تعملوا حتى الماكينة التصوير. يعني هذه مساحة de plus عندكم في الكوزينه، يعني تقدروا تعملوا électroménager كاملين هنايا، والكوزينه تخليوها غير بلورنيه ديال الماكلة، وتعملوا شي table à manger هنايا بحكم ان الثلاجة ما غاديش تحتاج ديروها هنايا. ودابا غادي نشوفوا باقي لنا toilette service والدوتشا طواليت. ندخلوا ال toilette service هي الاولى. بزاف د الناس كيطلبونا مؤخرا على appartement يكونوا فيها deux toilettes. هذه فيها هاد toilette service هي الاولى بالمراية ديالها، فيها هاد النوعية هذه ديال الزليج، والمساحة ديالها كافيه. وتقدروا مثلا اذا ما كانش عندكم الاحتياج طواليت الثانية تقدروا تعملوه بيت الخزين بحكم انه جا مربع، يعني تقدروا تستغلوه في التخزين ديال الحوايج اللي عندكم في الدار. وهنا الحمام الكبير بالبانيو ديالو، بلافابو وبالمرايه وبطواليت. يعني كيف ما كتلاحظوا هاد l'appartement هادي راه جاو فيها deux toilettes، وحده بالدوش وحده ما فيهاش. وعاد غادي تشوفوا راه كاين المساحة اللي هما اختاروا انهم يديروا فيها البانيو. بهاد النوعية هذه ديال الزليج حتى للسقف. ويعني الحمام تبارك الله المساحة ديالو كبيرة وكافيه للاستغلال. وهنا كنلقاو ال couloir الثاني، يعني كاين ال couloir الاول اللي جامع الحمام وال toilettes service والكوزينه، وال couloir اللي جامع ثلاثة ديال البيوتا بالنعاس. و l'appartement عندها deux façades، ال façade على la cour وال façade على الشارع، يعني appartement اللي كتبقى مشمسه نهار كامل. جات في مجمع عايدة فيلاج اللي كاين في شارع مولاي رشيد، اللي قريب لكم الكلية l'économie، الكلية l'ENCG، قريب لكم يعني هنا معروف بسات فيلاج بالنسبة للناس اللي كيعرفوا في طنجه شويه، قريب لكم rond-point ديال الاطلس، قريب لكم الفافلوري. واذا وصلتي rond-point ديال الاطلس من الاتجاه الاخر عندك ال branche الاولى، ال branche الثانيه، وهانتينا وصلتي لل centre-ville. ودابا غادي نشوفوا باقي لنا ثلاثة ديال الغرف. الغرفة الاولى اللي عندنا تبارك الله حتى هي المساحة ديالها كبيرة وكافيه للاستغلال، يا اما تعملوها بيت كلاس او لا تعملوها بيت ديال الوليدات. غادي تجيكم كاما هنايا كوكيتا، كاما اخرى بالاضافة الى البيرو، يعني بيت كبير تبارك الله وما غاديش تحتاجوا الماريو. اجيو تشوفوا علاش، حيت هذا البيت هذا بالدور ديالو عنده ماريو ديال ثلاثة البيبان الحيط، وعنده الطاقة اللي تقريبا هابطة حتى لتحت. يعني غير دابا حيت راكم عارفين اجواء ديال الشتوى كتكون الدنيا مغيمه، اما هي شميسه راها كضرب من الصباح حتى العشية. هاد l'appartement هادي ما غاديش تحتاجوا تشعلوا الضوء نهائيا. دابا غادي نمشيو نشوفوا باقي لنا la chambre الثانية والثالثة اللي كاينه في هاد l'appartement اللي كيف ما قلت لكم 105 متر، الطابق الاول ب l'ascenseur وال parking sous-sol. هنا كنلقاو ال chambre الثانية اللي حتى هي تبارك الله chambre ضاويه كبيره، عندها البالكون ديالها، تقدر تجيكم كاما ديال جوج الناس بالكوكيتات ديالها. وحتى هذه نقدروا نقولوا عليها الغرفة البيضاء، كاملة مصبوغه بالبيض، والسقوف ديالها حتى هو بال plafond ديال الكبص، يعني تقدروا تزيدوا فيه des modifications، تزيدوا ال LED وسبوتات. وكيف ما قلت لكم ما غاديش تحتاجوا نهائيا تعملوا ماريوات. علاش؟ حيت هذا هو الماريو الثاني ديال الحيط اللي عندكم في هاد l'appartement هادي. وكيف ما كتلاحظوا حيت عندها بالكون، يعني الطاقة ديالو تبارك الله من الفوق حتى لتحت الباب ديال البالكون، يعني راه appartement اللي ضاويه ومشمسه نهار كامل، وجات على الشارع، كطلع على الشارع ديال المجمع، اطلالة غزاله وموقع راقي. وهنايا les appartements غير المساحة الكبيره، وكيف ما قلت لكم كلشي متوفر هنايا، الجامع، spa، fitness، مدارس، la crèche، مطاعم، مطعم معروف هنايا د الحوت، بغيتي الطاكوس اللي بغيتيه كاين هنايا، مقاهي، كلشي اللي غادي تبغيه غتلقاه هنايا. وهنا كنلقاو ال chambre الثالثة اللي حتى هي تبارك الله واخده مساحة كبيره، يعني 105 المتر، يقدروا يخرجوا منها حتى 4 les chambres. بالحق اختاروا انهم يديروا les chambres كبارين. هذا كيف ما كتلاحظوا حتى هو فيه كاما double بالكوكيتات ديالو. وعجبتني بزاف الفكرة ان الطيقان كيهبطوهم حتى لتحت، يعني باش كتدخل اضاءه وشميسه لوسط الغرف والصالون ديالك. وحتى هاد ال chambre حتى هي فيها ماريو يا ثلاثة البيبان حتى الفوق، يعني ما تشريش ماريو نهائيا في البيوت هاد الناس. بغيتي ديرهم بيت د الكاس كتخلي هذا ديال ال bagage، بغيتي ديرهم بيوت د النعاس ديالك ولوليداتك هذا راه كافي للاستغلال. و appartement اللي مساحة كبيرة وديال العائلة الكبيره. وحتى هاد الغرفة نقولوا عليها الغرفة البيضاء حيت كاملة مصبوغه بالابيض وفيها ال plafond القبص حسبي، يعني تقدروا تزوقوه وتزيدوا فيه اللي بغيتو. appartement 105 المترو، جات في عايدة فيلاج طنجه. شنو قريب لكم هنايا؟ قريبه لكم مسنانه، قريبه لكم شارع مولاي رشيد، راه حيت المجمع جا على شارع مولاي رشيد او ما يعرف بسات فيلاج. قريب لكم rond-point ديال الاطلس، واذا وصلتي rond-point ديال الاطلس كطلع من واحد الاتجاه ال branche ومن الاتجاه الاخر فافلوري، وهانتينا مشيتي وصلتي حتى لايبيريا، وصلتي لسبيطار محمد الخامس. 105 المترو، الطابق الاولاني، وكاين l'ascenseur وكاين ال parking sous-sol اللي titré. الثمن الغزال والرائع ديال هاد الشقة هذه هو 130 مليون. فاذا عجبتكم سارعوا الاتصال، هذا الرقم اللي كاين في اعلى الشاشه، واعطيونا ال référence الرقم اللي كاين في اعلى الشاشة باش نعرفوكم بغيتو معلومات وبغيتو تجيو تشوفوا هاد l'appartement وتاخذوها. علاش لا؟ خوتي وخواتاتي، الله يسهل عليكم كاملين يا ربي حتى تعملوا الديور ديالكم.